السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناس كتيرة كانت بتتكلم وبتقول لي ليه كل فيديوهاتك موجودة في العربية. النهاردة حبيت أغير شوية ونخرج بره العربية. صحيح هو مكان مقفول برضو، ولكن بس ده علشان خاطر الصوت. النهاردة هتكلم معاكم عن التغيير، وهتكلم معاكم عن التغيير في شقين. الشق الأول التغيير في طريقة، أو التغيير في طريقة تعاملك مع الناس المحيطين بيك. والنقطة التانية التغيير الذاتي أو تغييرك أنت الشخصي. المنطلق اللي هتكلم منه إنه كتير بنتقابل مع ناس في حياتنا وفي دوائر علاقاتنا المحيطة بينا، يقول لك مثلا إيه، أنا معلش أصل أنا عصبي فاستحملوني، او معلش ان انا على طول بكون مستعجل وخلصوا لي الحاجه بسرعه، او معلش انا لما بستنى شويه بتوتر وبقلق، او معلش انا مش بستحمل الضغوط. هي الفكره انه انا في رايي ده بيبقى شروط مسبقه بتتحط للعلاقات، علشان خاطر كل طرف فينا بيبقى متخيل ان هو لما يحط شرط بالنوع ده او من النوع ده ان هو كده بيضمن نجاح العلاقه. في الحقيقه انه مع الاسف ده ما بيكونش ضمان لنجاح العلاقه ولا ضمان لان الشخص ده هيكون مرتاح. اللي بيحصل ان انت حاجه من اتنين: يا بتقدر تعمل بعض من الحاجات اللي الشخص ده بيطلبها منك كشروط مسبقه لانجاح العلاقه، وده في الاخر بيبقى ضغط عليك، ولو قدرت تعمله لفتره من الوقت مش هتقدر تعمله طول الوقت، وفي الاخر بنوصل لنفس النتيجه ان العلاقه بتفشل. او ان انت من الاول بتبقى مش قادر تعمل ده، وبيبقى دايما في حالة شد وجذب ما بين الطرفين. ليه انا مش قادر اعمل ده، او ليه انت ما بتعملش ده علشاني، يبقى انت كده مش بتعزني او مش بتحبني. كل الكلام اللي بيتقال ده في الحقيقة انه لا، هي الفكرة انه لو الشخص، لو في شخصين مطلوب منهم ان هم يتعرفوا على بعض، وشخص موجود هنا وشخص موجود هنا، والنقطة اللي هيلتقوا فيها للعلاقة هتكون هنا، فلازم كل شخص يقرب للشخص التاني علشان خاطر ينجحوا ان هم يقربوا من بعض. لو ده ما حصلش عمرهم ما هيتقابلوا. فهي ده هيحصل ازاي؟ هيحصل بان يعني ايه اقرب للشخص ده؟ يعني اقرب من طريقة تفكيره، اقرب من من افكاره، من معتقداته، من مشاعره، من كل حاجة خاصة بالشخص ده. ولما بقرب بلاقي ان في حاجات مش مريحة بالنسبة لي، فبشوف هل انا ممكن اتغير علشان اكسب او احافظ على القرب ده. بس كمان المهم جدا ان الشخص ده هو كمان ما يبقاش ثابت في مكانه طول الوقت وطالب مني ان انا لازم اتغير واتطوع علشان ارضيه، عشان هو عصبي ولا متوتر ولا. لا، هو كمان لازم يعمل تغيير. طيب، هننسحب من ده على الكلام على التغيير الذاتي. زمان قريت كلمة مهمة جدا: عمرك ما هتقدر تعمل تغيير في الواقع المحيط بيك من غير ما تعمل تغيير في أفكارك ومعتقداتك أنت. ناس كتيرة طول الوقت بتشتكي من ضغوط الحياة، بتشتكي من الظروف، بتشتكي من حاجات، بتشتكي من ان هي مش ناجحة في علاقاتها، في سواء علاقات العمل او العلاقات الاجتماعية بره العمل. طول الوقت بنجيب اللوم، او الناس بتجيب اللوم على الظروف وعلى المجتمع وعلى حاجات كتيرة، وبتنسى ان هي تسأل نفسها: طب انا عملت ايه في ده؟ آه، زي ما قلت مش هتقدر تغير الواقع اللي حواليك من غير ما تغير افكارك. وعشان تغير افكارك لازم تعمل حاجتين: لازم تراجع افكارك، ولازم في نفس الوقت تتقبل النقد. ودي نقطة مهمة جدا، وعندنا مشكلة كشعوب عربية في فكرة تقبل النقد. بنعتبر النقد دايما حاجة سيئة، وانه هجوم، وانه اعداء النجاح. لا، لا، في اكيد في جزء من النقد بيكون نقد سلبي وما بيكونش بناء، وبيكون الغرض منه ان هو يوقفك او ما يخليكش تكمل. لكن في نقد تاني بيكون نقد بناء من حد بتكون انت عزيز عليه وبيكون حريص عليك، فبيقول لك النقد ده او بيقول لك النصيحة دي علشان تتطور وتتحسن. فلازم تسمع النقد ده وتفكر فيه، وتشوف الى اي مدى النقد ده قريب من مراجعتك لافكارك اللي انت قررت تعملها ولا لا. وساعتها ممكن فعلا تتغير. مش هتقدر توصل لنقطة ان انت تغير افكارك ومعتقداتك ومشاعرك ونظرتك للامور من غير ما تراجع انت شخصيا افكارك، ومن غير ما تسمع نقد الناس ورأي الناس
في طريقتك وفي اسلوبك. ناس كتيره كانت بتستغرب ان انا شخصيا بروح اقول لهم انتوا شايفيني ازاي، او انتوا ايه رايكم في اللي انا بعمله في اي حاجه انا بعملها. طب ليه محتاج ان انا اسمع الناس بتقول ايه. اكيد مش 100% من النقد ده هيكون ايجابي، ولكن على الاقل لو 50% منه انا خدته وحللته ولقيت ان هو واقعي فعلا هبقى نجحت. الفكره في موضوع التغيير ده انه كمان قبل فكره مراجعه افكارك والاستماع للنقد لازم تسال نفسك هل انت محتاج تتغير؟ هل انت جربت تمشي في كل الطرق للمشاكل اللي عندك وما نجحتش، فقررت دلوقتي ان انت لازم تغير انت بقى افكارك؟ مش عيب ابدا ان انا يكون عندي راي او نظريه او حاجه انا مؤمن بيها واكتشف ان هي غلط واقول لا انا اسف دي كانت غلط. مش كارثه. زي ما قلت قبل كده في اكتر من فيديو، الكون كله وحركه الكون كلها قايمه على التغيير. التغيير اللي بتعمله جواك لو انت عايز تشوف مردود وصدى عليه هتشوفه في عيون وفي اراء المحيطين بيك. عقبة من العقبات اللي بتقف دايما قصاد الناس في التغيير 3 كلمات دايما بسمعهم: ما ينفعش، ما اقدرش، ما اعرفش. واحب ان انا ارد على ال3 كلمات دول دايما برد بسيط جدا. اي حاجة ما تنفعش تعملها غيرك ممكن يكون نفع وعملها، وغيرك ده ما كانش اقل منك في حاجه فانت ممكن تنفع تعملها. واي حاجه انت ممكن تتخيل انها ما تنفعش ممكن تنفع، لان كل حاجه ممكنه وكل حاجه متاحه. ما اقدرش، فلازم تعرف ان ربنا سبحانه وتعالى اداك كل الادوات وكل الوسائل علشان تقدر. والاهم من النعم اللي انعم عليك بيها اداك نعمه مهمه جدا وهي نعمه الاراده. الاراده انك تقدر تعمل اللي انت مش قادر او متخيل ان انت مش قادر تعمله. بس مش هتقدر توصل للاراده ولا للقدره الا بالايمان، ان انت تدرك وتؤمن انك تقدر، وان من اعطاك هذه النعمه قادر اولا انه يعطيك جزء من مقدرته عشان تقدر انت. واخر حاجه بتبقى ما ينفعش، ما اقدرش، ما اعرفش. اي حاجه ما تعرفهاش ممكن تعرفها بالدراسه وبالتحصيل وبالعلم وبالسعي وبالبحث وبالاكتشاف هتعرفها. ولما هتعرفها ممكن ساعتها وانت بتعرفها تعرف ازاي ممكن تعملها فبقت تنفع، وتشحن نفسك وتشوف ايه اللي انت محتاجه كإرادة فتبقى تقدر، فتبقى عرفت ونفعت وقدرت. اتمنى ان مشاركتكم في الفيديو ده تكون من خلال الكومنتس، ان انتوا تقولوا قصص عنكم انتوا، سواء حاجات كنتوا شايفين ان انتوا مش قادرين تعملوها وقدرتوا تعملوها، او حاجات انتوا نفسكم تعملوها ومحتاجين او تستشيرونا. وبقصد بتستشيرونا مش انا بس، بقصد كل الناس اللي موجوده او اللي ممكن تكون موجوده في الكومنتس. وانا حابب حتى بعد كده انه زي ما ساعات بشوف على بعض الفيديوز اللي موجوده على القناه، الناس بيبقى فيه زي كوميونيتيز كده او جروبات كده، الناس بترد على بعض وبتساعد بعض، دي بتبقى حاجه لطيفه جدا. شكرا لكم جدا، اشوفكم على خير، السلام عليكم.